أنا مستر مينا بيباوي، وده الفيديو الثامن من الكورس بتاعنا ازاي تعمل فيديو. في الفيديو ده هنتعلم ازاي نعمل مونتاج، ازاي نعمل إيديت، ازاي نشيل كل الغلطات اللي احنا عملناها في الفيديو ونطلع فيديو على قد ما نقدر يكون ما فيهوش غلطات. عشان نعمل الكلام ده نحتاج برنامج اسمه Camtasia Studio 8. عشان نشغله هنفتح شريط ستارت All Programs وندور على حاجة اسمها TechSmith ونشغل برنامج اسمه Camtasia Studio 8. عشان اجيب الفيديو اللي انا مسجله هدوس على فايل Import Media واروح طالع على الديسكتوب واخش على تاني اعدادي، وانا عملت فولدر اسمه Recording وفيه فيديو رقم 7 اللي انا كنت مسجل فيه الدرس بتاعي. دلوقتي انا مش هقدر اعمل edit للفيديو غير لما يجي الفيديو ده اخده واحطه في تراك 1. اروح دايس عليه دوسه شمال وافضل دايس واسحبه واحطه هنا في تراك 1 واسيبه. بيقول لي انت عاوز ابعاد الفيديو دي ايه؟ فبقول له انا عاوز الدايمنشنز بتاعته نفس الابعاد اللي انا سجلت بيها وادوس اوكي. هكبر التراك شويه عشان تكون الحكايه عندي دقيقه، واروح دايس على الفيديو ده واروح سحبه واحطه من اول الفيديو. زي ما انتم شايفين كامتيجيا ستوديو حلل الصوت وده شكل الصوت، وحلل الصوره وحط الصوت في تراك والصوره في تراك عشان نقدر نعدل فيه. انا دلوقتي عاوز امسح حاجه، اعمل ايه؟ شايفين العلامه دي؟ اروح جايبها من اول حاجه اللي انا عاوز امسحها، واروح جايب العلامه الحمراء دي اروح شديدها لغايه اخر الجزء اللي انا عاوز امسحه، واروح دايس على شكل المقص اتقطع بس خلاص. لو انتوا فاكرين الفيديو ده انا شرحت فيه ازاي تسجل وسجلت فيه فعلا الدرس. انا عاوز امسح الجزء اللي انا بقول لكم فيه ازاي نسجل، انا عاوز الدرس اللي انا سجلته بس. فاجي عند العلامه الحمراء دي وافضل ساحب ساحب ساحب، كل ده مش عاوزه. انا عاوز من اول الدرس وانا بسجله بس انا عاوز من اول هنا، كل ده مش عاوزه. فاروح سايب هنا العلامه واروح دايس على المقص كده، عملت دي. هكبر شويه التايم لاين ده عشان هنا هتكون الموضوع دقيق شويه. دلوقتي هشغل عشان الموضوع دقيق، فانا كبرت شويه التايم لاين عشان تكون الحكايه باينه قصادي عشان ما اقطعش حاجه غلط. اسمعوا دلوقتي بتاعي اللي اسمه فوسلز، وهبتدي اسجله اكني بشرح لاولاد في تانية اعدادي. هدوس F5 وهبتدي اسجل الدرس بالانجلش. يونت 3 من اول يونت 3 دي بقى انا عاوزها، فهاجي هنا من اول الحته دي من قبل حتى ما تظهر، ايوه من هنا، واروح دايس على العلامه الخضراء واروح جايبها لغايه اول الدرس خالص واروح دايس على المقص. ابتدي اشغل دلوقتي تاني، تعالوا نسمع. يونت 3 The fossils and protecting species from extinction. Lesson 1 Fossils. حاول انا بقى هغلط هنا. Fossils They are زي ما انتم شايفين من اول هنا انا مش محتاجه، فاروح دايس على العلامه الخضراء دي واروح جاي خالص لحد هنا اهو، اروح دايس على رمز المقص وارجع تاني قبليها واسمع تاني الجزء ده عشان ما افوتش حاجه. Fossils They are traces and remains of all the living organisms that are preserved in sedimentary rocks. نسيت، المفروض ان انا كنت وانا بعرض الكلام ده وانا عمال اقراه كنت اشغل الفيديو، فانا كده غلطت. فهعمل ايه؟ ادوس من لوحه المفاتيح السهم يمين هيرجعني تاني. انا دي كنت مسجلها كويس، فادوس تاني سهم شمال يجيب لي الديفينيشن بقى من اول. هنا غلطت فهسجلها تاني من الاول، فهقول fossils they are. حلو، يبقى انا دلوقتي هاجي من اول كلمه fossils دي الصح، قبل كده غلط. طب هفضل ارجع لغايه فين؟ نسيت؟ لا ولا نسيت ولا حاجه. فاكرين لما جه قطعت عمل حته كده فاصله بين الشريط، فاجي عند النقطه الخضراء دي وافضل سحبها وافضل ماشي لغايه لما اقابل النقطه الخضراء دي تاني، النقطه اللي فصل بينها اهي. شايفين النقطه دي؟ هي دي. كل ده هروح جاي عليها كده واروح سايب واروح دايس على المقص يقطع لي كل الجزء اللي انا معلم عليه. تعالوا ارجع تاني من الاول واسمع الفيديو بتاعي. Lesson 1 Fossils They are traces. حلو جدا. هوقف واروح دايس على فايل وسيف بروجكت
ويقول لي عاوز تسيبه فين، اقول له عاوز اسيبه على الديسكتوب، على تانية اعدادي، على ريكوردنج، وهسميه فيديو 7. قال لي انت كنت حافظه قبل كده، عاوز تحطه فوقيه؟ اقول له اه، وخلاص على كده. ليه لازم اسيب اول باول؟ انا ما اعرفش، ممكن كهرباء تقطع، ممكن تحصل حاجه اخسر كل شغلي، حرام. فلازم اسيب اول باول. اشغل تاني. And remains of all the living organisms that are preserved in sedimentary rocks. زي ما انتم شايفين هنا الموضوع كان كويس. هدوس كليك عشان اخش السلايد الثانيه ومش هتكلم، هبتدي بقى امشي درسي عادي جدا. كل الكلام اللي انا عمال اشرح لكم فيه ده انا هشيله في المونتاج، مش هيطلع في الفيديو. تريس. كويس، هاجي قبل كلمه تريس دي كلمه مهمه عاوزها، لكن كل اللي انا كنت بشرحه لكم ده في الفيديو ملهوش اي لازمه للولاد. فهاجي هنا اهو عند اخر الفيديو ده لحد هنا مثلا، واروح دايس على المقص، واعيد كده الجزء ده تاني اشوفه عملته مظبوط ولا لا، وقبليها هدوس فايل وسيف بروجكت، هدوس تاني من الاول وادوس بلاي. are preserved in sedimentary rocks. Trace. Traces indicate the activity of once and all the living organism during its life. Examples: worms' tunnels, dinosaurs' footprints. Remains. Parts indicate the remains of once and all the living organism after death. Examples: remains of a shark's teeth, remains of a dinosaur's skull. Types of fossils and ways of formation. Fossil of complete body, cast, mold, and finally petrified fossils. افترض هنا بقى ان انا هسيب مساحة سنتي كبيرة وعاوز اشيلها في المونتاج، هوريك ازاي. هسكت. انا شايف ان فترة السنتي كبيرة هتضيع وقت الولاد. زي ما انتم شايفين قبل ما التايم لاين يتحرك انا شايف ان كل الكلام ده ملوش لازمة، انا كنت بوريه لكم بس ازاي نعمله ايه. فاجي من اول هنا لحد هناك واروح ماسح. اتاكد برضو، هاجي من النقطة دي واشغل petrified fossils، فهوريكم ازاي نشيلها في المونتاج بعد كده. Fossil of complete Fossils of complete body دي حاجة مهمة، لكن الجملة دي برضو ملهاش لازمة، ممكن نشيلها، ممكن اشيل حتة كمان. شايف الحتة دي شوية كلامي فيها صمت فيها كان كتير. همسح، اروح دايس على المقص، وهاجي كده من حتة من الجزء الأولاني وابتدي أسمع تاني. Petrified fossils. Fossil of complete body. It is a type of fossils which were formed as a result of the rapid. أنا غلطت هنا، فأقول as a result. بقول هنا as a result، فأحط علامة هنا، همسح حتة صغيرة، وهاجي كده أشوف كلمة as a result لما أنا كنت عاملها قبل كده بشكل واضح. تعالوا نسمعها. It is a type of fossils which were formed as a result of the rapid. يبقى هنا as a result موجودة، وهنا as a result، يبقى أنا هاجي من أول هنا وأروح ماسح لحد العلامة اللي أنا حطيتها وأدوس المقص، وتعالوا نسمع تاني. It is a type of fossils which were formed as a result of the rapid burying of the organism as soon as it died in a medium which preserves it from decomposition such as snow and amber. زي ما انتم شايفين ما حسيتوش حتى اللي انا غلطت، لان انا شلت الجزء. وانا بحاول دايما لما بحس حاجه وانا بسجل ان انا غلطت فيها احاول اعيدها تاني من الاول، بحيث لما اشيل الجزء التاني ما ياثرش على الكلام. تعالوا نسمع. Note the following. Complete body fossils keep the whole shape and all the details of the body. Examples: mammoth fossil. As you can see from this video, mammoth was extinct by the snow avalanche. واضح ان انا غلطت هنا في الكلمه دي، بروح جاي عليها واروح مسحها كلها، لان انا كنت فاكر وانا
بسجل الفيديو ده ان انا سجلتها تاني، فاجي لغايه هنا واروح دايس على المقص واسمع تاني. Fossil of complete body. زي ما انتم شايفين فعلا كنت مسجلها تاني، اروح ماسح الجزء ده مش محتاجه وامسح. Mammoth fossil. As you can see from this video, mammoth was extinct by the snow avalanche occurred in Siberia 25,000 years ago. These are real pictures for mammoth, and this one is a graphic one. Another examples, amber. As you can see from this video, amber is the solidified resinous matter which was secreted by pine trees in old geological ages. And these are real amber fossils. Cast. Solid cast. It is the replica of the internal details of a skeleton of once an old living organism. Note the following. Solid cast is formed from hollow cast. Examples, ammonite fossils. زي ما لاحظتوا هنا لقيت فيه وش غريب قوي. دي بقى هنتعامل معاه بطريقه ذكيه. بصوا كده، هاجي من اول هنا وراح جايب العلامه الخضراء وراح جايبها لحد اول وش ده، وادوس على حاجه هنا اسمها اوديو. عند اوديو هلاقي في امر اسمه سايلنس، خلي هنا في صمت. هيجي في الحته دي مش هيقرب من الصوره خالص، لكن هيمسح الصوت خالص. ارجع تاني على كليب بن واروح دايس الاقي مفيش صوت. اسمع تاني، اسمعوا كده. Ammonite fossils. Ammonite fossils, they are fossils which are formed from snail. After the decomposition of the animal, the shell is filled with sedimentary rocks. Then it will form ammonite fossil. Another example, namulite fossil. The last example is trilobite fossil, and trilobite was an invertebrate animal. Mold. It is the replica of the external details of a skeleton of once an old living organism. Examples, mold of ferns. Ferns are small terrestrial plants which are found in hot and rainy forests. Examples, fish mold. نفس القصة هنا، ممكن اجي عليها من الاول واجي على الجزء الاحمر ده واروح واخده واروح جاي على الاوديو وادوس سايلنس وارجع تاني على كليب بن وادوس دوستين واكمل واسمع تاني. Fish mold. Note the following. In the sedimentary rocks, mold or cast can be formed for once an old living organism. As you can see, this one to the right is cast because it carries the internal details of the living organism, while this one to the left is mold because it carries its external details. Thanks for watching. This is the end of this lesson. بعد ما اخلص الدرس زي ما انتم شايفين كده دي نهايه الدرس. كل اللي فات ده شرح. فانا هعمل ايه؟ انا عاوز اجيب اخر الفيديو لان انا همسح لغايه الاخر. اصغر التايم لاين اهو، كل الجزء اللي ورا ده مش محتاج. فانا دايس على العلامه الحمراء واجيبها لغايه الاخر واروح دايس على النص. يبقى ده شكل الفيديو بتاعي اللي انا هنشره للولاد على اليوتيوب. انا هوريكم في الفيديو الجاي ازاي الفيديو ده بعد ما عدلتوه تطلعوه بشكل فيديو مستقل وازاي ترفعه على اليوتيوب. بس قبل ما نعمل اي حاجه تعالوا ندوس على فايل وسيف بروجكت ونقفل. شكرا.